السلام عليكم. في هذه الحلقة نتناول إن شاء الله أشهر شبهات الملحدين في دليل الإتقان. يقول الملحد: لماذا كل هذه الكواكب والنجوم؟ لماذا الكون بهذه الضخامة؟ نحن فقط نحتاج لكوكب الأرض. هذه الشبهة تعتمد على مغالطة أنسنة الإله عند الملحد، يجعل الإله إنسانا، وبما أن الإنسان يعاني من نقص في الموارد فالمفترض أن ينفق بأقل قدر متاح من أجل أن يعطي أفضل نتيجة. الملاحدة يتصورون أن الإله كالإنسان، تعالى الله عما يفترون. لو أن الله سبحانه خلق مليارات الأكوان مثل كوننا، هل ينقص هذا من خزائنه شيئا؟ فالله سبحانه يخلق ما يشاء، وفي خلقه ننظر لعظيم قدرته وعجيب حكمته. أما سؤال هل لهذه الكواكب والنجوم الكثيرة هل لها فائدة؟ والجواب: أولا، نحن لسنا وحدنا في هذا الكون. قال الله عز وجل: ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة. ثانيا، عدم المعرفة بفائدة شيء لا تعني أنه بلا فائدة. عدم العلم ليس علما بالعدم. عدم العلم ليس علما بالعدم. ثالثا، نحن نعلم أن المعادن التي لا تقوم حياتنا إلا بها لم تنشأ هذه المعادن إلا في قلب مستعرات عملاقة، في قلب أفران نجمية ضخمة. داخل النجوم تتكون المعادن التي في أجسادنا. كل المعادن التي نحتاج إليها في حياتنا تكونت داخل النجوم، وخير مثال على ذلك الحديد الذي ينقل الأكسجين إلى رئتك، الحديد الذي قامت على أكتافه الحضارة الحديثة. رابعا، تبين لنا مؤخرا أن العطالة أو القصور الذاتي إنيرشيا التي نحيا في نعيمها هي نتاج كتلة الكون ككل. ما معنى العطالة؟ لو أنت تركب سيارة وفجأة السيارة توقفت، ما الذي يحصل؟ تندفع للأمام. هذه هي العطالة أو القصور الذاتي. لو كانت العطالة في عالمنا أقل مما هي عليه الآن لاستطاعت أبسط نسمة هواء أن تحرك أضخم الصخور. وفي كون كهذا نكون معرضين باستمرار لقصف كل أنواع الأشياء. أي شيء يصطدم بك بأقل حركة. ولو كانت العطالة أكبر مما هي عليه الآن لما استطعنا حتى أن نحرك أصابعنا. تتوقف قوة العطالة أو القصور الذاتي على الكتلة. لكن الأمر الذي أدهش الفيزيائيين أن مجرة درب التبانة، المجرة التي تحتوي على مجموعتنا الشمسية، هذه المجرة على ضخامتها لا تشارك في ضبط العطالة إلا بنسبة 1/10 بالمليون، بينما كتلة الأرض لا تشارك في ضبط العطالة إلا بمقدار 1/1000 بالمليون. فالعطالة المثالية التي نحيا على ثمارها والتي من خلالها نمارس نشاطنا هي نتاج مجموع كتلة الكون ككل. قال ربنا سبحانه: وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. وكلما توسع العلم ظهرت عجائب الحكمة ودقائق الإتقان. والآن ننتقل إلى الاستشكال الثاني من الملحدين في برهان الإتقان، والاستشكال كالتالي: كيف نكون نحن البشر في مركز الكون، في كون بهذا الحجم؟ كيف نكون نحن بهذا الحجم الصغير على سطح هذا الكوكب الصغير مركزا في هذا الكون العملاق؟ والجواب كالتالي: هذا الافتراض بما أن الإنسان حجمه صغير والكون حجمه ضخم فالإنسان ليس مركزا في هذا الكون. هذا الافتراض ينبني على مقدمة بما أن هذه المزارع شاسعة وصاحبها حجمه صغير بالنسبة لها فهو ليس بصاحبها. ليس الأمر بالحجم إطلاقا، والأخلاق التي بلا حجم هي معيار التفاضل بين الناس. أعظم الناس وأحقر الناس التفاضل بينهم مبني على الأخلاق التي بلا حجم. نعم، ليس الأمر إطلاقا بالحجم، فأن تقوم بإنقاذ طفل هذا أولى من كل جبال الأرض
أليس كذلك؟ الطفل الصغير أغلى من كل جبال الأرض، فقضية الأحجام ليست معياراً. ودعونا نضرب مثالاً: لو أن عندنا ملكاً، وهذا الملك أوصى لابنه ببعض الوصايا وكتب له في ذلك كتاباً، هل يمكن أن يأتي معترض ويقول: كيف لملك يملك ملايين الأفدنة والأراضي التي لا حصر لها، كيف يهتم بابنه الذي لا يبلغ حجمه ووزنه 1/1,000,000,000 مما يملك هذا الملك، ولله المثل الأعلى؟ هل هذا اعتراض مقبول عقلا؟ فالقضية ليست بالحجم ولا بالوزن. ثم أليس هذا الكون بدأ من نقطة صغيرة أصغر من رأس الدبوس بمليارات مليارات مليارات المرات، كما يؤكد كل فيزيائي على وجه الأرض؟ إذن الحجم نسبي، وكذلك الزمن نسبي. فاستغراب ضخامة الحجم أو ضآلته أو طول عمر الكون أو قصره هي كما قلنا محاولات لأنسنة الإله، يجعلون الإله إنسانا. ما الذي يضيركم أيها الملاحدة أن يخلق الله ما يشاء بالكيف الذي يشاء بالحجم الذي يريد؟ لكن هل نحن بالفعل مركز هذا الكون؟ نعم، أنت أيها الإنسان مركز هذا الكون بالتكليف الإلهي. من خلال التكليف الإلهي أصبحت مركزا في هذا الكون. والتكليف لا يلزم أن يكون للأكبر حجما، بل المنطقي أن يكون التكليف للمدرك معنى التكليف، للقادر على فعل الخير وترك الشر. وبالمناسبة كلنا يعلم أنه مكلف سواء شئنا أم أبينا. الملحد والمؤمن الكل يعلم أنه مكلف ويشعر بالتكليف الإلهي بداخله، يعاني وخز الضمير الأخلاقي ويعلم أنه مكلف بافعل ولا تفعل، افعل الخير ولا تفعل الشر. كلنا يعلم من واقع نفسه أنه مطالب. فنحن في مركز هذا الكون تكليفيا، أيضا نحن في مركز هذا الكون إدراكيا ومعرفيا، ندرك ونعي ونعقل بحقيقة وجودنا في هذا الكون وحقيقة الكون من حولنا، ونعرف غاية وجودنا جيدا. ونحن أيضا مركز هذا الكون قيميا ومعنويا، فطفل صغير أغلى من كل جبال العالم. ونحن مركز هذا الكون دينيا، فنحن المطالبون المؤاخذون المكلفون المحاسبون. نحن الكائن المدرك لروعة الإعداد بعناية، الكائن المدرك لبرهان الإتقان ولوازم هذا البرهان. نحن الكائن القادر على تنفيذ ما كلف به، والقادر على الكفر بهذا التكليف. نحن نقدر تماما على الاختيار، نقدر على الإيمان والكفر. فنحن مركز هذا الكون سواء شئنا أم أبينا. قال ربنا سبحانه: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. والآن ننتقل إلى الاستشكال الثالث عند الملحد في برهان الإتقان. يقول الملحد: الأرض من الطبيعي أن يكون بها إتقان، لأن هناك كواكب كثيرة ليس بها حياة، فمن الطبيعي وجود كوكب بهذا الإتقان. والجواب كالتالي: ما علاقة وجود كواكب كثيرة بنقد برهان الإتقان؟ القضية ليست مواد أولية، ليس بما أنني في غابة مليئة بكافة أنواع الخضر والثمار والحيوانات، هذا ليس مبررا لظهور إناء طعام مطبوخ شهي يظهر فجأة في قلب الغابة. لا نستطيع تبرير ظهور هذا الإناء بأن مكونات هذا الإناء توجد في الغابة. فالقضية ليست موادا أولية. وتوافر الرمال في صحاري العالم هذا ليس مبررا لظهور المعالجات الرقمية والشرائح الإلكترونية التي تصنع من الرمال. ليس من الطبيعي أن نجد هذه المعالجات بالصدفة في وسط الصحاري. فالقضية ليست موادا أولية، القضية صنع وإتقان، نو هاو. فليس مجرد مواد أولية، ليس مجرد أن هناك كواكب كثيرة. إذن من الطبيعي أن يظهر بينهم هذا الكوكب المبهر
القضية إتقان وخلق وصنع، صنع الله الذي أتقن كل شيء. فوجود كواكب أخرى لا يبرر وجود حياة على كوكب الأرض، لا يبرر ظهور التشفير الجيني بداخلك، التشفير الجيني الذي يشفر الأعضاء والهرمونات والوظائف، يشفرها بضبط مبهر قبل أن توجد أنت بنفسك. لكن ما معنى كلمة تشفير جيني؟ دعونا نبسط المصطلح. الجين هو شريط طويل جدا مكتوب عليه بنظام الشفرة أو بنظام الترميز، الرموز يعني، مكتوب عليه خصائص عضو من أعضائك. فمثلا حتى يظهر الكبد لابد أن يوجد عدد معين من الجينات تشفر على هذه الجينات مكونات الكبد، وكيف يصنع، وما هي الوظائف التي سيقوم بها، وما هي البروتينات التي سينتجها وبأي مقدار. كل هذا يشفر في جينات كل خلية من خلاياك قبل أن تولد. كل هذا مشفر في كل خلية من خلاياك، كل عضو من أعضائك، وكل إنزيم وكل هرمون، الكل مشفر داخل الجينات الخاصة بك. يوجد في كل خلية من خلاياك 30,000 جين تشفر كل الوظائف البيولوجية التي تقوم بها. فالحياة معلومة وليست مادة، والنظم البيولوجية في جميع الكائنات الحية هي نظم معلوماتية وليست نظما مادية. فالحياة معلومة وليست مجرد مادة، الحياة نظام معلوماتي. وعدد الحروف التي كتبت بها جيناتك هي 4 مليارات حرف داخل كل خلية من خلاياك. فالحياة معلومة وليست مجرد مادة، الحياة نظام معلوماتي. وعدد الحروف التي كتبت بها جيناتك هي 4 مليارات حرف داخل كل خلية من خلاياك. المشكلة أن الملحد يتعامل مع الكائنات الحية ومع النظم المتقنة بإبداع من حوله، يتعامل معها كما يتعامل مع لعبة بازل جيم، يفكك مكونات الحياة والنظم المبدعة ثم يقوم بإعادة تجميعها من أماكن مختلفة، يفكك المطلوب ثم يعيد تجميعه. طريقة تفكير غريبة. برهان الإتقان برهان عقلي لا يمكن تجاوزه بهذه الخيالات الإلحادية. الحاجة إلى تبرير هذا الإتقان وهذا التشفير وهذه النظم المعلوماتية وهذا الكون هي حاجة عقلية ماسة. الملحد بإلحاده يواجه ورطة عقلية لو كان باحثا بحق. لو صعدنا أنا وأحد الملحدين على أحد الكواكب واكتشفنا جهازا معقدا يعمل بضبط مبهر، حتى ولو لم نفهم وظيفته بعد، فالبديهة العقلية ستدفعنا أنا والملحد للقول بالموجد العالم القادر. والذي ينكر هذه البديهة العقلية، الذي ينكر الموجد، هو المطالب بتقديم الدليل وليس المثبت. المثبت يسير وفقا للبديهة العقلية، أما الذي ينكر البديهة فهو المطالب بالدليل على إنكاره. الملحد في هذا الكون المبهر الأنيق، الملحد هو المطالب بالدليل وليس المؤمن. المثبت للخالق يتفق مع البديهة العقلية، أما المنكر للخالق فهو معاند لهذه البديهة. وأنا صراحة أتعجب بشدة ممن يحاول أن يسفسط برهان الإتقان في الكون، يحاول أن يسفسطه بهذه الفروض الغريبة. إن قوام العلم التجريبي الحديث على رصد برهان الإتقان في الكون وفي الحياة، ثم يحصد العلماء الجوائز على ما رصدوه من إتقان. دعوني أحكي لكم طرفة تبين كيف أن الملحد يعاند ظاهريا برهان الإتقان في الوقت الذي يستسلم فيه لهذا البرهان باطنيا. ذات مرة كتب الملحد اللا أدري كارل سيغان كتب رواية اسمها كونتاكت، يحكي فيها كيف أن العلماء يبحثون عن حياة خارج الأرض. تقول هذه الرواية أنه فجأة يكتشف العلماء سلسلة طويلة من الأرقام الأولية
قادمة من الفضاء الخارجي. لأن هذا التسلسل الأولي يفيد قيمة رياضية محددة، قيمة تدل على نوع من الضبط، فهذا كان دليلا عقليا كافيا ليقطع العلماء بأن هذه الرسالة قادمة من حضارة أخرى تحاول التواصل معنا. كل دراسات البحث عن ذكاء خارج الأرض Search for Extraterrestrial Intelligence ستكتفي تماما برصد إشارة مثل هذه لتثبت وجود حضارة أخرى تحاول التواصل معنا. الطرف هنا أن كارل سيجان لا أدري شهير، لكن عقله يسلم أن رسالة صغيرة بها نوع من التعقيد هي برهان على الإيجاد والإتقان. مجرد سلسلة من الأرقام الأولية سوف تقطع من خلالها بوجود حضارة عظيمة. فكيف تنسب أيها الملحد، كيف تنسب 4 مليارات حرف داخل كل خلية من خلاياك، والتي لو اختل حرف واحد منها لربما حصلت كارثة؟ كيف تنسب كل هذا الإتقان إلى المراوغات التي تفترضها؟ ليس من العقل الاحتكام إلى افتراضات وسخافات وتخمينات لمنع تفسير الظاهرة في إطارها الدلالي على وجود الخالق. هذا محض تحكم لا أكثر، وتعطيل لوظيفة العقل. وإذا كنا عند هذه المرحلة ومع هذه المعطيات نعاند الإيمان بالخالق، فعند أي مرحلة نسلم له، وتحت أي بند نخرج أنفسنا من سجن الكفر. والله لن تجد من يعبث كما تعبث هذه المراوغات بهؤلاء، فهذه المراوغات هي التي تعبث بهم. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. بأي دليل من خارجنا نحن مطالبون بالتمرد؟ التمرد على برهان الإتقان الذي نشعر به. بأي دليل نحن مطالبون بالتمرد على ما يقع تحت نظرنا وعقلنا؟ إذا كنا عند هذه المرحلة ما زلنا نعاند، فمتى نسلم؟ الآن الموقف انقلب. نحن الذين نلزم الملحد بالتسليم بما ترصده الحواس من إتقان، وهو يرفض ويعاند الرصد النظري والحسي، مع أنه داعية الرؤية المادية. برهان الإتقان هو حقيقة مستقرة في الكون وفي الحياة وفي التشفير وفي النظام المعلوماتي. العلم بنفسه مؤسس على أمل أن هذا الكون به إتقان، وهذه الكائنات الحية بها إتقان. ولو لم يسلم بهذه الحقيقة فهذا يعني أنه لا مكان للعلم أصلا. فلن تكون هناك معادلة رياضية واحدة صحيحة يمكن أن نقوم بتتبعها والتثبت منها. فلو افتقد العلم التسليم لبرهان الإتقان فلن يثق في أي معادلة ولا قانون ولا نظرية، لأن كل شيء من الممكن أن يتبدل في كل لحظة، وكل النظم تختل في أي وقت. فالعلم مؤسس على أن الكون لا بد أن يكون متقنا، فسبحان الذي أحسن كل شيء خلقه. بل المدهش أن العلم التجريبي المعاصر وضع ما يعرف بمبدأ الوتيرة الواحدة. مبدأ الوتيرة الواحدة يونيفورماتريانيزم، والذي يؤكد أن قوانين الطبيعة ثابتة عبر الزمان وعبر المكان، وهذه القوانين يمكن قياسها والثقة بالقياس. فالعالم به ضبط دقيق، به إتقان، سواء رصدناه أو لم نرصده بعد. والعلم يسلم بهذه الحقيقة حتى قبل رصدها وكشفها. صنع الله الذي أتقن كل شيء، هذا ما يقوله العلم، كل شيء متقن. بالمناسبة معنى كلمة الوتيرة الواحدة، المعنى الذي فصلناه هو أحد أسئلة هذه الدورة لمن ينوي دخول الاختبارات. هذا سؤال من أسئلة الدورة، لذلك أوصي بالورقة والقلم وأن ندون الملاحظات أولا بأول. واجب الحلقة اليوم، وهو الكتاب المستمر معنا عبر الحلقتين الماضيتين، كتاب براهين وجود الله. سنقرأ حتى موعد الحلقة القادمة إن شاء الله الباب الثالث كاملا، ونقرأ من الباب الرابع حتى صفحة 481. رابط الكتاب في أول رابط في وصف الفيديو. أشكركم على حسن الاستماع، جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم.